صباح النور عليكم الغزالات ديالي. اليوم ان شاء الله اول فلوق من بعد الحجر الصحي. غادي نتقدى، غادي نمشي لليدل وغادي نمشي لوكلير ان شاء الله. المهم غتبقاو معايا، غادي نصور لكم جوله. هاد الجوله غتكون دائما الجولات غيكونوا في قناتي لي بون بلون دو نوال. سينو غادي نشارك معكم لي روتور دو كورس في قناتي نوال شانيل. يلا ليتس جو نشوفوا لكن شي حاجه جديده. بالنسبه لي زاريفاج ديال ليدل كما كتشوفوا كاينين دي برودوي اون فورما اكس اكس ال بحال هاد لو جيل دوش اللي كيكون دائما دايرينو 1.69 تيير 4.59 حتى هي فورما اكس اكس ال. هنا كاينه زيت الزيتون 7.49 هاد الفورما هادي. الروز سباكيت. هنايا لي طابليت لاف فيسيل 3.79 هادو عمرني ما جربتهم. لي بيل هاد انرجي درينك حتى هي فورما كبيره 45 سنتيم. وهنايا الطون 4.99 فيه 650 غرام. ديفيلي ديال الارون 2.99. اسورتيمون ديال باتيسري اورينتال داير 2.99 هكا. الزلابيه بقات غير وحده كتلصق. لي فوي دو فيني. هنا لي فيك سيشي 2.69. لي غرين دو كورج هادي 1.9 هادو كيعجبوني. لي فراب اكس اكس ال عاودو حطوهم ب 1.49. هنا كاين لي صوص امورا. une petite nouveauté داروا هاد لي كابسول اون فورما اكس اكس ال ديال اسبريسو. ما عرفتش اش من ماشين كيمشيو معاها. حتى في لونطري لقيت واحد نوفوتي غادي نوريها لكم من بعد. وهنا داير لي كافي كلاسيك اون دوزيت 1.95. كاينه الكركاع بيستاش هادو كلهم اون غون فورما. كيكونوا يعني كيكونوا دائما غير مشي مرات كيجيبوا هاد الفورما هادي زوينه. هنايا دايرين لي صوص اندالوز مي هادو ماشي حلال. بابي الو 1.39. هنا باكلافا بالشوكولا والعاديه. سورتيمون ماروكان داير 2.39 فيه هكا حليوات اورينتال. غيون حلال كاينه فيه غير هادشي. المهم ناقص على العاده. جايبين هاد البالي اي نيتوايور اللي داير 44.99 داير بحال هكا. ما عرفتش واش مزيان ولا لا. من لا مارك سيلفر كريست. 7 بالي ايسو داير 21.99 هاد لا مارك فيليدا. كم كيسولوني على الزعفران الحر راه كاين دابا في ليدل ودايرينو في التخفيض موان 20% 2.31 440 غرام 4 غرام دايخه. هنا داير العطريه ديال الكسكسو راس الحانوت ديال الطاجين 58 سنتيم. اون ماشينه كافي 39.99 كاينه في الاحمر وفي الكحل. بوبيل 25 لتر 7.99 كاينه غير هذا اللون في الابيض وفيها الكوفير في الكري. كاين هاد الماركه ديال المكياج دايرين فيها دي ريدكسيون البلوش سبراي والفون دو تان. هانتوما كتشوفوا الاثمنه. هذا هو الفون دو تان. هذا الكريم ديال سيون سوان دو كريم 7 دو ماسكارا. ماسكارا ما بان هو هذا داير 2.99. دي تابي انتي بوسيير كاينه في الازرق وفي هذا الاحمر 3.99. دي ساكون طوال 2.99 هكا ديفيرون موديل. فيلاتور دو طابل 19.99. هذه حاجه مزيانه اون تروس بروميي سيكور ديال اللي كتكون في الطوموبيل. هذه ضروري تكون عند كل واحد في الطوموبيل. داير 4.99. هاد لي بيغودي ديال لا مارك سيلفر كريست 29.99. سي دي بيغودي شوفون يعني كيسخنوا كديرهم في الشعر باش يعني تبوكليو شعركم اولا تقادوه.
مورتي 3 € و99 داير بحال هكا بور لي زيبيس. وهذا سي ان كوب ليغوم حتى هو 3 € و99. هادو هما الاشكال اللي كيقطع. فور ا ميكرو اوند 49 € و99. وهنايا بلاكا اندكسيون 32 € و99. هذه كانت قبل ما يبدا الحجر. ديناب 4 € و99. هاد لا ميجوتوز الكتريك ب 21 € و99. ميتيجور دو كويزين 29 € و99. هاد لي بوال اغريي الشكل ديالهم زوين. هانتوما كيمشيو فوق الباربيك، عندهم الخشبه ديالهم ثقيله. هاد التحتانيه هادو 8 € و99. بروس سوفلونت دايرين ليها 19 € و99. لي كوين ديال البون بلون هاد لو جيل هيدراتون ديال سيون دايرين لهم موان 30%. الوغ كان داير 2 € و38، دابا كيدير 1 € و60. كاين بزاف ديال لي كريم الصراحه. كاين هذا كذلك حتى هو اون برومو. هذا اللي كيرجع غير ب 1 € و70. كريم بور لو كور ديال لافوكا 1 € و53. باتيسري البنات كانوا دايرين 2 € و39، ردوه غير ب 1 € و79. فيها جوج، وحده كبيره وحده صغيره. صافو فريمون لو كو. كيسولوني على البيرسي والثومه ولي شالوط، راه كاينين في ليدل دايرين 1 € و89 هكا اون بريك. بزاف كانوا شافوا عندي هذا وسولوني عليه. لي شالوط حتى هي، هذا كيبقى عندكم في المجمد بور لو ديباناج. اللي كتعجبهم اللوبيا الحمراء راه كيديروهم دابا في ليدل. دونك انا ما عمري ما شفت اللوبيا الحمراء عند ليدل اون كونسيرف. فوالا بور لي سالاد دايره 55 سنتيم. aussi داروا هاد لي زاريكو فير بوتي فورما 1 € و45. une petite nouveauté في الالوي فيرا مكتوبه فيه 100% الوي فيرا. كاينه هاد لو هيدراجيل ان جيل هيدراتون، وكاينه لا كريم بور لو فيزاج، كريم بور لي مان حتى هي مكتوب فيها 100% الوي فيرا. دونك فوالا غادي نسالي هاد الجوله هنايا. كنتمنى لا فيديو تعجبكم، ودعموني كما العاده بلي لايك والبارطاج ديالكم.